بص يا عم جابر، لازم تقولهم يسمعوا النصيحة دي كويس. والله ما في حاجة أغلى من الصلاة. الصلاة هي الركن التاني في الإسلام وعمود الدين. تخيل كده لو بيت ملوش عمود، هيقع ولا لأ؟ أكيد هيقع. ونفس الكلام على ديننا، لو ضيعنا الصلاة ديننا هيضيع. وده مش كلامي، ده كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه البخاري، بيقول فيه: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. تخيل الفرق، الحي بيتحرك، بيسمع، بيتكلم، بيشعر. الميت خلاص ما بقاش ليه وجود. ونفس الكلام على الصلاة، اللي بيصلي كأنه حي، روحه فيها حياة، قلبه فيه نور، حياته فيها بركة. واللي ما بيصليش كأنه ميت، روحه ميتة، قلبه مظلم، حياته ما فيهاش فايدة. فيا شباب أرجوكم لا تضيعوا الصلاة، حافظوا عليها في وقتها. الصلاة هي اللي هتهديك في حياتك، هي اللي هتنورك في قبرك، هي اللي هتدخلك الجنة. فكروا في الموضوع ده كويس. والله الصلاة هي أهم حاجة في الدنيا. الصلاة دي راحة للقلب والله. هتتمنى بعد فراقك للدنيا إنك تاخد فرصة لو ثانية واحدة. إحنا لسه فيها يا شباب. الصلاة عماد الدين، وأول ما يحاسب العبد هيكون عن الصلاة.